Yo, what's up tout le monde, مرحبا بكم الناس الكل, c'est Draco. نتقابلوا اليوم في épisode جديد, حلقة très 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 spéciale puisque samedi soir باش نعلنوا على الفائز على ال Razer Black Widow Ultimate 2016. Voilà, édition 2016, ال clavier AZERTY مش QWERTY كانكم تتسائلوا. Déjà تنجموا تشوفوا ال review على ال clavier هذايا. Sinon ال clavier هذا كيما وعدتكم معناتها باش يكون giveaway. المرة اللي قبلها عطينا ال Razer Taipan, المرة هذه عطينا le Black Widow Ultimate 2016 وفما beaucoup d'autres cadeaux. هذوما bien sûr c'est كيما نقولوا نحن الشكر لكم انتوما معناتها d'avoir بالرسمي ال titre نتاع ambassadeur Razer في تونس, يعني représentant نتاع ال brand بالرسمي, حاجة مزيانه على الاخر وحاجه طيارة على الاخر. Je vous remercie à fond. يعني ال giveaway هذه نتاع مرة في الشهر c'est اقل حاجة نجم نعملها معناتها nous les vidéos وال news نجم نعطيها لكم. Bref, من غير ما نطول عليكم, sûrement برشا قاعدين تستناو شكون باش يكون الرابح. المرة اللي فاتت على ال giveaway نتاع Razer Taipan برشا عباد قالوا اوه ربح صاحبه ربح ودرا شنو, pourtant حلفت وقلت مش صاحبي, مش نفدلك يعني بالحكايه, مش صاحبي. C'est pour cela المرة ذي قررت اني باش نعمل فيديو باش يكون tirage au sort على عينيكم. قاعد نقرا في les commentaires بكري نحن زواوله وما نعرف شنو وما نعرف شنو. حطيت les commentaires قال نحن زواوله ما يربحوناش, مش يربح العباد الاخرين وزوالي ويكونكتي على ال PC وعلى الانترنت. وحطيت les commentaires على اي جالع معايا تريح CS وعندي DeathAdder, وتزيد تهبط لوتا تلقاني دراكوش خولك في The Witcher 3 Wild Hunt, من غير ذكر الاسامي معناتها يلعب The Witcher 3 Wild Hunt Ultra, بعد يقول لك زوالي ربحني clavier Black Widow, whatever. لهنا نحب نعطيكم معناتها الاسم الرابح, نعطيكم procédure كيفاش easy على الاخر. Bon, العباد نبار هذوما كل so مانيش باش نعبرهم. بالرسمي نحب نشكر ال community, نحب نشكر surtout العباد اللي عاونتني باش surtout نوصل لل niveau هذا, surtout حاجة مزيانه على الاخر برشا برشا surtout. باهي, هاي ال procédure يا جماعة قدام عينيكم. باهي, باش ناخذ ال lien نتاع ال publication. Voilà, عملت ال copier ست مرات ال lien نتاع ال publication. وال يعني ايش نختار انا لهنا هو انه فما site déjà تنجموا حتى تفيريفيه بعد وحدكم, يعني تجوجليه ولا حاجه, يشوف لك شكون كومنتا وشكون بارتاجا وحط معناتها شكون plutôt بارتاجا وحط like et cetera, ويخرج لك معناتها وحده اسم هكاك aléatoire. هاو ال site تنجموا تشيكيه وحدكم, fanpagekarma.com. Déjà عرفنا عليه واحد صاحب ال site, attendez نحكي على طفله. تكولي هنا ال lien, ما نعاودوها ال coller باش ما تقولوش كل شيء با هكا. نحطوا هنا coller ال lien ومن بعد identifier les vainqueurs. Bon, ce qu'il paraît باش نختار برشا des vainqueurs ومن بعد, mais on verra. باهي, identifier les vainqueurs. Voilà, les vainqueurs, le vainqueur plutôt va être identifié. قاعد يلودي. Who will be the winner of the Black Widow? We are waiting. So bon, طلع لي أربعة خمس, أنا أربعة. به, bon, هناك كيفاش نختاروا الرابح من هذم الأربعة؟ Bon, ما فماش solution, so باش نحاول كيفاش نحرك souris عليهم هذم الأربعة. نحاول نحرك souris, وين تقف souris في الرابح ça sera lui le gagnant. باش نحاول ما نبعدش برشا باش ما تجيش souris. به, نغمضوا عينينا. So it will be up هذايا أسامة نصري. أسامة نصري, félicitations أسامة نصري, ربحت معنا le clavier Razer Black Widow Ultimate 2016. ويلي, مبروك عليك أسامة نصري. هكا كيما قلت لكم كل شيء على عينيكم, معناتها يختار لك اربعة par hasard ومن الاربعة دوكم معناتها. Bon, j'étais obligé اني باش نعمل هكاكا بس sinon ما نجمش نربح اربعه, واحد يروح بالكابل واحد بالفلس والاخر ما نعرفش. So voilà, مبروك عليك اسامة ناصر, ربحت معنا le clavier Razer Black Widow. زح باش نفحشوا ال clavier. به اسامة كان ريت publication هذيا, كونتاكتيني en privé من ال page, يعني قول لي يا دراكو انا اللي ربحت et cetera. Déjà انا نجم ندخل profil ك, يعني نجم بعد نشوف est-ce que انت والا لا, من غير ما تعملوا des faux profils اساميهم اسامة نصري مع التصويره هذيك useless. به, voilà, وكان فما اصحاب ولاد classe ولاد حومته ولا حاجة يعرفوه, ماركيوه بالله ولا علموه كلموه الو راك ربحت ال Black Widow اليوم le 7 ماي 2016, هو حظك اليوم. J'espère سمعت دقيقة حظ اللي مصباح في موزايك. Alors voilà يا جماعه, مبروك عليك اسامة صاحبي, كونتاكتيني في ال page ونشوفوا كيفاش نتقابلوا ونمد لك امانتك ونعملوا petite selfie هكا حتى فيديو صغيرة هكا. بالرسمي يا جماعة معناتها. اذا كان انا نحب نربح صحابي ولا حاجه، يعني franchement معناتها juste خمو شويه، ما كي ناخذ انا clavier ولا حاجة نمشي direct نمدو ال X ولا Y، يعني لواش نقعد نعمل في الفيديوهات وكذا؟ Useless معناتها. باش تقول لي OK تلمد nombre de likes و de commentaires، likes de commentaires، تو نمشي نعمل فيديو نفركهم على X ولا على Y، تلمد ال double و triple، so useless. وكما وعدتكم كل شهر ان شاء الله giveaway. Le next giveaway peut-être un casque، bon مش casque هذا، خاطر casque هذا نتاعي، le casque Kraken، مش Chroma ولا 7.1، don't know. حاسيلو المهم ال prochain giveaway ça sera un casque، وال giveaway اللي من بعده ال Razer backpack، يعني sacoche Razer، حاجة مزيانه على الاخر. لكن قبل هذا الكل علاش ليه ما نعملوش هكا copie Counter-Strike على الطاير؟ Why not؟ Enfin si vous voulez. مبروك عليك مرة اخرى اسامة نصري صاحبي، contactيني inbox تو نشوفوا كيفاش نحكيو. Et voilà، best of luck، للحظ موفق للجميع مرة اخرى. تنساوش حطوا لي في les commentaires، bon، qu'est-ce que vous en pensez؟ Bon، كيف تنساوش بالله ماركيو طفل في الفيديو، تنزيد نبعث له message باش نثبتوا الحكايه. Sinon نقول لكم à la prochaine، ال giveaway الجاي. Bye bye.